السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم مع فيديو جديد، والنهاردة شرحنا مع تطبيق أنا بعتبره من أخطر تطبيقات إدارة الهاتف. التطبيق دوت هيوفر عليك مواضيع كتيرة جدا وأعمال كتيرة جدا تقدر تصين بها التليفون، أو تحاول تعمل له صيانة أو ريفريش له. التطبيق يعني موجود على متجر بلاي طبعا. انا بعتبر التطبيق ده اكتر من 10 تطبيقات في تطبيق واحد. التطبيق ده بعد ما بتثبت زي ما انت شايف بيفتح بالشكل دوت، بتديله الاذونات بتاعته. انا معلش انا هحذف التطبيق وافتحه واعمله لكم الاول علشان نشوف الاجراء اللي بيتم بالظبط من اول ما بيتثبت لحد ما بنستخدم التطبيق. انا بثبت التطبيق، هو طبعا تطبيق صغير مش بياخد وقت كبير، واخد 301 الف مراجعة و10 مليون عملية تحميل. يعني تطبيق محترم جدا وهيفيدكم جدا. فاحنا مع بعض على ما يتثبت بس، وهنفتح التطبيق ونبدأ نشوف مميزات التطبيق بتاعنا. زي ما انتم شايفين يا جماعة، الواجهة بتاعت التطبيق واجهة جميلة جدا وسهلة وباللغة العربية طبعا. المتابعة اللي انتم شايفينها اول حاجة دي بتديلك احصائيات كاملة على درجة حرارة السي بي يو والرامات مستخدم منها قد ايه. زي ما انتم شايفين درجة حرارة الموبايل، التيار الكهربي، البطارية نسبة الشحن بتاعتها فاضل فيها قد ايه. وبرده تحت منها على طول في وحدة التخزين الداخلية. وحدة التخزين الداخلية دي لو دوسنا على الثلاث شرط اللي جنب بعض دول هيطلب منك سماح بالوصول. هتعلم على تفعل الخيار ده وترجع، هيفتح لك كل حاجة في الذاكرة بتاعتك او الميموري بتاعتك الداخلية. لو حبيت تعمل اي حاجة في الجهاز بتاعك تقدر تتعامل معاها من هنا. لو فتحنا مثلا الفيديوهات بتاعتك تقدر تدوس باستمرار كده وتمسح الفيديو اللي انت عايزه، او تقدر يعني تفضي مساحتك زي ما انت عايز. ده بالنسبة للخيار اللي هو وحدة التخزين الداخلية دي. لو دوسنا على مثلا الحرارة دي وادينا له موافق، هو طالب طبعا بتاع ده يعني سماح للوصول يعني، فاحنا هنديله السماح بتاعه اهوت. اهو سماح اهوت، تمام، موافق. هيفتح قدامنا كده هيديلك بيانات كاملة عن وصول بيانات الاستخدام، يعني الجهاز السي بي يو بيستخدم منه قد ايه. وكمان الرامات لو دوسنا عليها كده وتديله فايند اندرويد انستنت وتديله السماح بتاعه، صلاحية الوصول اللي هو ده اللي هو مكتوب غير مسموح ده، تعمل له السماح بتعقب الاستخدام وترجع تاني وتدوس موافق. تمام يا شباب، دي امكانية الوصول. طبعا عايزين برضو نعمل لها تفعيل اهوت، هو كده مش متفعل، هنعمل له تفعيل سماح. تمام، ونرجع تاني نشوف اهو يا شباب بيديلك بيانات كاملة على البرامج بتاعتك اللي شغالة واخدة من الرامات، وبيعمل لها ايقاف اجباري زي ما انتم شايفين بدون ما انت بتتدخل منه. يعني انت ما بتعملش فيه اي حاجة، مجرد ما بتديله الامر ده هو بيمر على كل التطبيقات وبيوقف كل حاجة موجودة. اهو توقف اجباري، هو ما بيضرش الجهاز ولا بيمسح ولا بيلغي التثبيت ولا حاجة. هو كل الموضوع ان هو بيمر على كل التطبيقات وبيوقف عشان يوفر لك في البطارية واستخدام الرامات بتاعتك. طبعا كل ما تقلل التطبيقات اللي بتشتغل في الخلفية كل ما بيوفر معاك في استخدام رامات الجهاز، وده طبعا بيأثر على سرعته وكمان بيوفر في البطارية بتاعتك. زي ما انتم شايفين هو عمال يوقف طبعا كل التطبيقات الموجودة، كل التطبيقات اللي في الجهاز علشان يبدأ يوفر زي ما احنا قلنا في استخدام الرامات اللي احنا فتحناها دلوقتي. تمام يا جماعة، زي ما قلنا كده بالنسبة للاختيار اللي هو بتاع الرامات ده، لو دوست عليه كده هيعمل لك توقف لجميع التطبيقات اللي بتشتغل في الخلفية واللي بتستهلك من الرامات. زي ما انتم شايفين بعد ما عملنا التوقف الإجباري دلوقتي استخدام الرامات بقى كام؟ ب54% فقط، بعد ما كان كامو 60%. كمان بيوفر برضو في درجة حرارة الجهاز طبعا، بسبب ان هو بيبطل عمل لبرامج كتير جدا بتستهلك من بطارية الجهاز. ننزل بقى بعد كده في تحت هنا اهوت الادوات بقى اللي تحت الجميله قوي دي. في حاجه هنا اول واحده مسح ذاكره التخزين المؤقت دي. طبعا كل جهاز او كل برنامج بيشتغل على جهازك بيحفظ عنده بيانات
بيانات مؤقتة كده، اللي هي ذاكرة تخزين مؤقتة، بتتحفظ بقى بيانات التصفح وبيانات الاستخدام بتاعتك. زي ما انت شايف كل تطبيق كده، زي مثلا كول اوف ديوتي دي، اللعبة دي واخدة 66 ميجا بس. التطبيق اللي هو مثلا زي الكروم طبعا واخد كتير، لان بتصفح منه واخد 287 ميجا. تقدر تحدد كله، تحدد الكل كده، وتبدأ تعمل تحديد مسح، تمسح كل ذاكرة التخزين المؤقت بباسورداتك بقى، بالحاجات دي كلها. هيرجع لك البرامج دي كأنها لسه متسطبة دلوقتي. تمام. طيب الغاء دفعة اللي تحتها ديت، الغاء دفعة ديت ان انت بتحدد كل التطبيقات اللي عندك على الجهاز، وتقدر تلغي تثبيتها لو انت عايز تلغي كم تطبيق معين. بتحدد كم تطبيق انت عايزه او التطبيقات كلها، وتلغي تثبيتها بالكامل. الغاء دفعه دي يعني تلغي تثبيت التطبيقات اللي انت بتحددها بدون تدخل منك، زي ما شفنا في موضوع ايقاف الاجباري بتاع الرامات. برضو نفس الكلام، تثبيت دفعه دي لو انت عندك التطبيقات او ملفات اللي هي اهو زي ما انتم شايفين. في ملف لعبه اهوت، لو عايز اشيله هحدد انا كل الحاجات دي. دي ملفات اللي هي اللي عايزه تثبت يعني. تطبيقات موجوده، دي السورسات بتاعتها، ولو انت علمت على الكل هتثبت كل ده بدون تدخل منك. برضو نسخ احتياطي واستعاده، كل الحاجات دي انت تقدر تستخدمها. تقدر تعملها برضو في الجهاز، ولكن ده التطبيق ده بيلم لك كل الاجراءات اللي انت شايفها قدامك دي. مدير بدء التشغيل دي، ده اللي بيحدد لك التطبيقات اللي بتشتغل مع فتح تشغيل الجهاز. يعني مش هتخليها تشتغل اوتوماتيك مع فتح بدء تشغيل الجهاز. لو حددت كذا اي تطبيق من دول، اي تطبيق هتحدده هتخليه ما يشتغلش مع فتح الجهاز. طبعا دي التطبيقات بتاعتك كلها اللي انت مثبتها، وهنا تطبيقات النظام. تمام. إدارة الملفات برضو زي نفس الكلام، زي مدير الملفات اللي عندك على الجهاز. تقدر تتعامل على كل ملفاتك، تحذف، تنقل، تعمل اللي انت عايزه كله من على هنا. تمام. في كمان الاذونات. لو دوسنا هنا على الاذونات دي، هتشوف كل تطبيق عندك واخد اذونات ايه، واخد صلاحيه وصول لايه. يعني الترجمه ده مثلا واخد آلة التصوير اللي هو الكاميرا يعني. تطبيق الانترنت واخد الموقع، واخد حاله الهاتف. تليجرام واخد القراءه، كتابه، اتصالات كده يعني. دي الاذونات اللي كل تطبيق حصل عليه. تقدر تعرف معلومات كامله عن التطبيقات بتاعتك ومستخدمه ايه من جهازك بالظبط. في برضو مسح النظام ديت، لو دوسنا عليها كده تقدر برضو تفضي مساحات كتيرة في جهازك. هو كده بيعمل فحص للذاكرة بتاعتك او الملفات بتاعتك بالكامل. يعني شوف الملفات الكبيرة مساحتها كام اللي موجودة، تصغير الملف، الكاش، الحاجات دي كلها لو انت حددتها كده كل ده وعملت كلين، هينضف لك كل الملفات اللي ملهاش اي لازمة. دي كلها ملفات ملهاش اي لازمة. طيب قلنا تثبيت دفعة دي واستخدام البطارية. لو دوسنا عليه هيجيب لك كل تطبيق واخد قد ايه بالظبط من بطاريتك في الجهاز بتاعك، عشان لو حابب تفصل اي تطبيق منهم اللي تحس انه بيستخدم اكتر من بطاريتك، تقدر تلغي استخدامه. لو جينا بقى للاخر حاجه، معلومات النظام دي. معلومات النظام بيديك معلومات كامله عن الجهاز بتاعك، زي بالظبط جوه في الاعدادات موجوده حول الهاتف. هي نفس الكلام هنا في التطبيق. بقول لك كل الفرق ان التطبيق ده بيلم لك كل البيانات اللي انت، بيلم لك جميع العمليات اللي انت ممكن تحتاجها وتروح لها من هنا لهنا. يعني انت تقعد تدور عليها بقى، تروح من مكان لمكان. لا، ده بيلم لك كل الحاجات اللي ممكن تستخدمها في مكان واحد. وحدة تخزين الداخلية هي معلومات عنها. الرامات 8 جيجا. السي بي يو زي ما انت شايف 1.8 جيجا. الشبكات نوعها ايه والدقة بتاعته. النسخة بتاعت الاندرويد بتاعك 11 هي النموذج اللي هو سامسونج A7 A71. وكل الحاجات بقى الخاصة بالجهاز اهيت. نظام تحديد المواقع، معتمد يعني كل حاجة موجودة او مش موجودة تقدر تعرفها من هنا. كل حاجة خاصة بالجهاز بتاعك. تطبيق خرافي جدا يا شباب. في حاجة كمان هنا هو بعدين على الشمال كده هتلاقي العمليات. العمليات دي الحاجات، التطبيقات اللي شغالة حالا، المفروض ان هي شغالة. تقدر انت زي ما لو حددت الحاجات دي كلها، تقدر تدوس على تحديد القتل دي، توقف عمل التطبيقات دي، لانها واخدة من السي بي يو زي ما انت شايف اهوت. كل التطبيقات اللي واخدة من السي بي يو ديت انت تقدر توقفها عشان توفر استهلاك السي بي يو بتاعتك. طيب في كمان اختيار الاخير اللي هو الادوات ده. تقدر تفصل واي فاي لو عايز. لو دوست عليه كده تقدر تفصلها اهوت. لو لغيت التفعيل ده. والبلوتوث نفس الكلام، لو عايز تفعله نفس الكلام اهو تتفعل او تفصله من هنا. نفس الادوات اللي بتنزل لك من الستاره دي. شبكات المحمول لو عايز تعرفها.
الفايبريشن هزاز لو عايز تفعله او لا، كل المخدر ده متفعل يا جماعه. لو عايز تلغيه، لو عايز تغير اي اعداد في الجهاز بتاعك، سهل جدا من هنا اهو. دي بالنسبه للادوات، وهنا دي الصفحه الرئيسيه زي ما شفنا. ده تطبيق النهارده يا جماعه، اتمنى ان يكون عجبكم. ان شاء الله هسيب لكم الرابط بتاعه في الوصف. يا رب تكونوا استفدتوا من الفيديو. يا ريت ما تبخلوش علينا باللايك والاشتراك في القناه. شكرا ليكم، ونتقابل ان شاء الله مع الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمه الله.